السلام الطلبة، نتمنى تكونوا بخير مزيانين وكل أحوالكم مزيانة في البريباراسيون. ونتمنى تكونوا فهمتوا مزيان في الفيديو اللي قبل. ان شاء الله. المهم هاد لا سيونس غادي تكون على حساب باش نديرو ان اوتر اكزومبل. ان اوتر اكزومبل فورميل دو غيري ريمان، وراها ندخلو لا فورميل دو لا ديفيرجونس او لا فورميل دو ستورغراسكي. يعني الفيديو الجاي غادي يكون في الفورميل دو ستورغراسكي، الفيديو غادي يكون ان شاء الله في غيري ريمان، فورميل دو غيري ريمان. يعني ان اوتر اكزومبل ولا دوز اكزومبل، غنحاولوا ما امكن ناخذ دوز اكزومبل الا كان الوقت. سينو راه ما كاش الوقت، غادي ناخذ غير ان سول اكزومبل. وان شاء الله ما تنساوش دعمونا بالاشتراك في القناه وبزر لايك والضغط على زر الجرس باش يوصلك ان شاء الله كل جديد. واللي متابعنا ودخل على جديد يشترك. دونك دونك اول حاجه غادي ناخذ ان اكزومبل كيف قلت لكم. دونك بالنسبه اللي بغى يفهم فورميل دو غيريمان مزيان، ضروري خصو يشوف لي فيديو اللي قبل. يعني يشوف الفيديو ديال الكوريجي ديال ليكزام، ما يبداش بالفيديو ديال الكوريجي ديال ليكزام، من الاحسن يبدا بالكور. يعني اللي راني كاتب سيونس 1 و سيونس 2، ويمشي يشوف الكوريجي ديال ليكزام اللي درتو نتاع اناليز 3. وموراها عادي يجي يشوف هذا الفيديو، حيت باش تكون انك باش تقدر تفهم في هذا الفيديو خصك تكون عارف لي زيكزومبل اللي قبل. بزاف اللي كيسول على البارامتريزاسيون داكشي، غادي نعاود ندير واحد الرابيل على البارامتريزاسيون في هذا الفيديو. يعني البارامتريزاسيون ديال لا كورب، حيت بزاف اللي كيسول على البارامتريزاسيون. دونك البارامتريزاسيون غنعاود ندير غير واحد الرابيل، ماشي ديمونستراسيون كيف درت في الفيديو اللي قبل ديمونستراسيون. دونك في الفيديو ديال السيونس الاولى كدرت ديمونستراسيون، عندي غير واحد الرابيل خفيف. يعني كل بارامتريزاسيون ديال كل كور. بار اكزومبل غادي يعطينا عندنا مثلا غندير لكم 4 كا ولا جو سي با شحال. يعني عندك بارامتريزاسيون. دونك ندير هنا اناليز 3. دونك هادي الشابيتر 1. شابيتر 1 ديال اناليز فيكتوريال. شابيتر 1 اناليز فيكتوريال. دونك وشنو عندنا اول حاجه اللي حنا دايرينها هي فورمول دو غريمان. هو ماشي هي اول حاجه هي لي كالكول دي زانتيغرال دوبلي تريب. مي لي كالكول دي زانتيغرال دوبلي تريب قررت انني نقصهم حيت ما كاينش داك الوقت بزاف. دونك فورمول دو غرين ريمان كندير لكم يعني الحاجه اللي امبورطون بزاف. دونك اول حاجه كيف قلت لكم غادي نشوفوا ندير واحد الرابيل على البارامتريزاسيون. رابيل. دونك paramétrisation de la courbe. Paramétrisation de la courbe. دونك شنو هي البارامتريزاسيون ديال لا كورب؟ عندنا مثلا نورمالمون درنا 3، غادي نزيد لكم واحد لوكا الرابع اللي هو غير ديال الاليبس، حيت كاين اللي كيخلط مازال كيخلط بين الساكل والاليبس. دونك شنو ندير؟ عندنا بارامتريزاسيون ديال لا كورب. عندك غادي نبداو ب ان سيغمون واحد سيغمون دلتا ولا ا بي جو سي با، دلتا ولا ا بي، المهم القطعه، ولا بين قوسين دغوات. يقدر يعطينا ان دغوات وغادي في التالي تكون لانترسيكسيون مع شي حاجه تولي غير ان دغوات، تولي غير ان سيغمون. دونك سوا ان سيغمون يكون واحد القطعه هكا. عندك هنا لي بوين، هذه ا عندها ا بريم، هذه بي عندها بي بريم، لي بوين بي بريم. دونك هنايا اكس هنايا ايكغيك. دونك البارامتريزاسيون ديال هذه كتساوي غاما كتساوي البوين اللي كناخدها قبل البوين فينال. دونك ا بلس تي عامل لي بي موان ا، ا بريم بلس تي عامل لي بي بريم موان ا بريم. اشوف راه يقدر نكون 3 ديمونسيون. دونك يقدر يعطينا واحد سيغمون في 3 ديمونسيون، نزيد له ا سكوند بلس تي عامل لي بي سكوند موان ا سكوند. دونك هذيك الا كنت في 3 ديمونسيون، السيغمون داروا ليه في 3 ديمونسيون. دونك نحضر راسي في هاد اللقطات. تي كيف قلت لكم في كسميتو محصوره توجور اونتر 0 و 1. ومونطريتها علاش؟ مونطريتها في الفيديو ديال السيونس الاولى، سيونس 1. غادي تلقاو علاش محصوره بين الزيرو والان. توجور في السيغمون محصوره بين الزيرو والان.
دونك سيركل سي او لا واحد ديسك. كيف قلنا حنا غادي نخدمو بواحد ديسك ولا سيركل، توجور اغلبيه راه كنخدمو ديسك ولا سيركل عنده السونتر 0 0. الا ما كانش السونتر 0 0 كنزيدو ديك ا بريم وصافي. دونك باردون راه رسمتو كي الاليبس مي راه سيركل. دونك هذا سيركل مثلا دو غايون ار. انا اكس هذا راه سيركل ماشي اليبس، غير الرسم انايا رسمتو كي يشبه الاليبس. دونك وشنو عندنا؟ عندنا لا بارامتريزاسيون كتساوي لنا نورمالمون كيف قلنا الا ما كانش عنده السونتر 0 0 كندير ا بلس ار كوس تي. دونك عاوتاني ا بريم بلس ار سين تي. هادو لي كوردوني ديال السونتر، هانتو لي كوردوني ديال السونتر دو سونتر دو سيركل. دونك هنايا واش عندي؟ البارامتريزاسيون قلنا صافي السونتر عندنا او السونتر 0 0، يعني البارامتريزاسيون غاما دو تي كتساوي ار كوس تي ار سين تي افيك تي، يعني على حساب مثلا كان الديسك كامل داخل، دونك يعني السيرفاس كامل داخل، دونك اوتوماتيكمون غادي ندير ماشي السيرفاس حيت البارامتر كنحسبها على الكوربي كامل داخل، دونك اوتوماتيكمون ندير تي محصوره بين 0 اي 2 بي. المهم على حساب السيركل واش داخل جزء منها ولا السيركل كامله. المهم هذاك الشيء علاش كناخد الاخر، يعني اللي فين عندك تيتا محصوره بين 0 و 2 بي، دونك حتى تي محصوره بين 0 و 2 بي. دونك وشنو عندي عاوتاني؟ واحد كورب كيلكونك، كورب كيلكونك اولا واحد الفونكسيون كيف. دونك وشنو عندك؟ غاما دو تي هنايا واحد الكورب كيلكونك، دونك هادي هنايا ايكغيك هنايا اكس، كورب هكا باغ اكزومبل صافي بين اكس و يكغيك. هذا هو اف دو اكس. كنجي ندير غاما دو تي كتساوي لنا تي اف لي تي. دونك هذه هي الاكس، هذه هي الايكغيك، توجور هذه هي الاكس، هذه هي الايكغيك، هذه هي الاكس، هذه هي الايكغيك. دونك هو دونك لنا تي محصوره بين مثلا هنا باردون هنا ا ال محصوره بين هاد لي بورن ديال الاكس هنايا، دونك ا ال صافي. عندك عاوتاني الا كانت عندك الشكل ديال اليبس، اليبس راه بحال السيركل، اليبس راه بحال السيركل. وشنو عندي في الاليبس؟ عندي سميتو اليبس، عندي الشكل ديال الاليبس هنايا اكس ايكغيك. دونك اليبس جايه بحال البيضه، هي واحد الشكل بيضاوي. دونك عندك هذا الرايون اللي كيكون هنايا هو ا، وهذا الرايون اللي كيكون هنايا هو بي. دونك دونك لا بارامتريزاسيون عندك كتكون اكس دو تي كتساوي ا كوس تي، y دو تي كتساوي بي سين تي. ونحط هنايا البارامتريزاسيون ديالي غاما دو تي كتساوي ا كوس تي بي سين تي صافي. تي دونك على حسب الساك واش داخل كامل ولا لا. دونك الا الاليبس داخل كامل ولا لا. دونك الا كان داخل كامل دونك اونتر 0 اي 2 بي. عندنا باغ اكزومبل يقدر دي فوا يعطيني البارامتريزاسيون، خصني نعقل البارامتريزاسيون ديال السيلندر. البارامتريزاسيون ديال السيلندر يقدر بحال نعتبرو بحال راه ان سيركل اون 3 ديمونسيون، وهي راه بارامتريزاسيون ديال السيلندر. راه كاين فواحد ليكزومبل غادي تلقاو من بعد، كاين واحد ليكزومبل فيه هكا البارامتر ديال السيلندر نخدموه مع ليكزومبل ديال الروتاسيون. واش هي بارامتريزاسيون ديال السيلندر؟ عندك السيلندر بحال هو بحال السيركل، غير سيركل اون 3 ديمونسيون، يعني بحال راه عندنا هنايا واحد السيركل وعندنا هنايا واحد السيركل هنايا. دونك هادي اكس واي زد كدير البارامتريزاسيون ديال يعني لي كوردوني ديال السيلندر اللي هما اكس كتساوي ار كوس تي، يعني كتكون عندك ار كوس تي ار سين تي، وكدير الزد ديالك يعني هذاك لا هوتور ديال السيلندر. مثلا هذاك لا هوتور عطاهوني هو اش،
ندير هنايا اش سي صا، يعني نعوض الزيد هنا، يعني كتكون هذه اكس دو تي ايكغيك دو تي زد دو تي، نعوض كل حاجه افيك تي كتكون محصوره بين هي الفاريبل ديال تيتا، زعما توجور كنشونجي تيتا، دونك يعني كتكون هنايا محصوره بين الزيرو اي دو بي، الا كان السيلندر كامل داخل صافي. دونك هادي غير بحال السيركل، يعني ماشي شي حاجه كتزيد زيد تي 3 ديمونسيون، كتزيد 3 ديمونسيون كتزيد داك الثالث ديالك صافي. دابا غادي نمشيو ليكزومبل الاول اللي غادي نبداو به. دونك حاولوا تعقلوا على لي بارامتريزاسيون مزيان باش ملي نجي نشوف لا كورب ديالي نابليكي عليه هاد البارامتريزاسيون. دونك واش عندي؟ دونك اول حاجه قال لي سوا ان كورب gamma les orienté dans le sens trigonométrique constitué des deux portions de courbe comprises entre deux points d'intersection. La courbe l'eau est une droite y est égale à x et la courbe tani est parabole d'équation y est égale à x au carré. Représenter dans cette courbe représenter cette courbe sur le plan x ou y, يعني représenter هاد la courbe ديالي في واحد البلان. كيف كنا نديرو نرسمو الشيما ديالنا. Soit le champ vectoriel, attendez le champ, calculer la circulation, qui vous il y a la circulation, il y a la paramétrisation, il y a calculé par l'intégrale curviligne, donc c'est ça la circulation toujours. La circulation, il y a l'intégrale simple, il n'est pas paramétrisation. En utilisant la formule de Guéry-Riemann pour retrouver cette valeur. Donc أول حاجة دونك كتبوا اما حبس الفيديو باش تقرا الاسئله مزيان الا ما عندكش، سينو كتب وقف الفيديو وكتب ليكزيرسيس الا ما عندكش، الا عندك صافي غادي تتبع معايا في الدفتر. دونك اول حاجه واش قال لي؟ دونك هذا كتب انا اكزرسيس ديال هذا اكزرسيس واحد اكزاما 2017 2018 13. اكزرسيس 1 الاول عطاني واحد لا كورب قال لي غاما دون لو سونس تريغونومتريك. دونك عندي لي دو ايكواسيون y اللي عطاني الاولى y est égal à x au carré، الثانيه y est égal à x. y est égal à x. دونك نحاول نرسم لا كورب ديالي. دونك اول حاجه on représente cette courbe sur le plan x ou y. x او y. دونك ندير هنايا واحد الكورب ديالي. غادي نحاول نرسم. خصني نشوف اول حاجه الانترسيكسيون ديالهم فين كاينه، اين بوين. اول حاجه توجور كنشوف الانترسيكسيون ديال هاد دو كورب. دونك كيف درنا في الفيديو اللي قبل شنو ندير ليغاليتي بين هذه. دونك غادي ندير x est égal à x au carré، رد هذه من الجهه الاخرى تولي x ناقص x au carré تساوي 0. دونك يعني x عامل ل 1 ناقص x est égal à 0، يعني الاكس غتاخد لي يا x est égal à 0 يا x est égal à 1. اوكي x est égal à 1. دونك يعني لي بوين دانترسيكسيون شنو هما x est égal à 0 x est égal à 1. يعني هنايا غادي يتقاطعوا لي، يعني عندي غتكون هنايا عندي نقطه تقاطع لا او في البلان او x y. دونك هنا غتكون الاولى نقطه التقاطع والنقطه الثانيه غتكون عندي في الواحد. دونك هنايا من الاحسن نكبر باش تبان، حيت هنايا خصني 1 2 3 هنا كذلك. صافي. دونك ندير اول حاجه نرسم y est égal à x. y est égal à x باينه اتش droite. دونك اتش droite تجيني نيشان هكا. دونك اتش droite
واش دونك هذه y هذه y est égal à x الاخرى y est égal à x au carré قال لك فورم بارابوليك كتكون جاياني هكا شحال جاياني هكا يعني فين كيتقاطعوا هنايا في الواحد هذا هنايا في هذا البوان يعني غتجيني من هنايا في هذا البوزيتيف تجيني هكا يعني ها تجي طالعه بارابوليك صافي دونك اللي كيهمني هو هذا المجال فين كيتقاطعوا هذا هو المجال يعني هذا هو اللي سماه لي الدومين دي ولا ما عرفتش سي با تقدر ما سماش في ليكزارسيس ما سماش دونك داك لا سيرفاس مي حنا غادي نسميو صافي دونك نسميو باغ اكزومبل هذا سي ولا دي جو سي با ما نسميه سي وهذا اللي عندي هو اللي سماه لي غاما لو بورد هو غاما هذا عندي غاما وقال لي راه اورينتي بوزيتيف يعني جايني اورينتي بوزيتيف مو هكا دونك بوزيتيف دونك هذه عندي غاما بلس هذه مثلا غادي نسميها غاما بلس 2 وهذه غاما بلس 1 صافي دونك هذه هي لا ريبريزونطاسيون خاطر ماشي بالضروره ندير له هذه الانترسيكسيون هو قال لي ما مطلوباش يعني ضروري نحول لي بوين نحدد لي بوين دانترسيكسيون نقدر نديرها في الواتساب قال لي غير رسم دونك نقدر غير نرسم له هكا راه يحسب ليه صحيح صافي دونك كيسيون 2 واش قال لي كيسيون 2 دونك قال لي سوا ان شون فيكتوريال اف عطاني لو شون فيكتوريال ديال اف دو اكس y est égal x plus x y لا y لو شون فيكتوريال ديالي y بلس x y اخرى زيرو هنا دونك هذه هي خصني نعرف شنو هي البي هذه هي البي دو اكس y وهذه هي q دو اكس y عرفتي باش كي نجي نكالكولي نعرف كل وحده شنو دونك اول حاجه قال لي كالكولي لا سيركولاسيون ا نكالكول la circulation I du champ vectoriel F. Du champ vectoriel F. Le long de gamme. Donc, واش عندي donc قال لي سماه لي I les i c'est des i est égal donc la circulation قلنا هي l'intégrale simple هنا عندنا لو شون فيكتوريال ديالو هو f ديد الكورب على لا كورب غاما est égal كتساوي لي القاعده عندي على لا كورب غاما بلس هذه بلس p de x y dd d de x plus q de x y de y donc il a بغيت من هنا خصني نكالكولي بار بارامتريزاسيون دونك عندي دو ميثود كيف قلنا الانتيغرال كورفيني فيه دو ميثود فيه هذه اولا نكالكولي بهذه كدير اونتر ا اي بي اف دو غاما دو تي لو برودوي سكالير ديال غاما بريم دو تي دي تي حنا نجربوا هذه ما تحسين نهار ليكزام نقول لكم يفرض عليكم هذه حنا نجربوا هذه ديجا خدمنا في الفيديوهات اللي دازو كلهم تقريبا خدمنا بهذه باش كالكولينا لا سيركيلاسيون او لا بارامتريزاسيون خدمنا بهذه دونك من الاحسن دابا هذه المره نخدموا بهذه دونك واش عندي هاد لا كورب هذا كالعاده نقسم لي كورب ديالي يعني الاولى على غاما بلس 1 حيت عندي لا كورب فيه جوج عندي هذا بلس هذا دونك ديك غاما بلس نقسمها لجوج عندي غاما بلس 1 غاما بلس 2 يعني نشوف لا بارامتريزاسيون هذا الكورب عنده بارامتريزاسيون هذا عنده بارامتر دونك نحسب ديال هذا نحسب له بالبارامتريزاسيون ديالو ونانتيغري عليه زائد نحسب هذا عاوتاني نانتيغري عليه دونك نمشي للاول غادي نبدا مثلا سميتو غاما بلس 1 بور دونك غادي ندير بور غاما بلس 1 اللي هي غاما بلس 1 هو لا فونكسيون ديالي y est égal à x au carré donc pour y est égal à x au carré donc وشنو قلنا هذيك ايت ان كورب كيلكونك
دونك راه باينه ماشي سيغمون، ماشي إليبس، ماشي الاخر، ماشي دغوات. هذه غاما بلس ان ماشي دغوات، ماشي سميتو ماشي سيركل. دونك المهم هادو هما اللي عندي، يعني كورب كيلكونك. دونك مثلا كورب كيلكونك كنطبق غاما دو تي كتساوي تي اف لي تي. دونك واش عندي هنايا اف لي تي ديالي وشنو هي اكس او كاري، ونعوضها هنايا. دونك غاما دو تي كتساوي تي هنايا، دونك تي او كاري. لي بورن حصاني بين. دونك نجي نشوف هنايا لي بورن ديالي، نشوف ديال الاكس. دونك في كوب كيكون كنشوف ديال الاكس، دونك من الزيرو ل 1. عارفين فين كيتقاطع؟ هذا هو اللي باغي نحسب به، هذا يعني الجزء. دونك يعني عندك من الزيرو ل 1. دونك من الزيرو ل 1. دونك غادي نحتاج حقا غاما بريم دو تي، يعني نحطها حتى هي غاما بريم دو تي ايت ايكال دونك واحد جوج تي جوج تي. دونك نمشي بور غاما بلس دو اللي هي y est égal à x. دونك y est égal à x c'est un segment. دونك نطبق هي المهم نورمالتي دغوات، ولكن هنا غادي تكون هنايا est un segment. اي سيغمون هنايا. دونك كنبقى نطبق a plus t عامل لي b moins a. دونك a prime plus t عامل لي b prime moins a prime. كالعاده خصني نحضي راسي هنايا. خصني نحضي راسي ناخذ وشنو هما لي بوين ا بريم و بي بريم اللي ناخذهم. الا خديت هنايا خصني ندير واحد الموا، الا ما خديت هذه ا بريم ما نديرش الموا، حيت غتجي لي اورينطاسيون ديال البوين الاولى هذه الثاني. انا غادي دابا حيت في الفيديو اللي داز خديت هذا البوين عاد خديت هذا من الاحسن غادي ناخذ هذا البوين عاد هذه، باش غتبان لكم باللي انني غادي ناخذ لورينطاسيون نيجاتيف، يعني غادي نمشي من هنا لهنا. يعني هذه هي ا بريم، يعني هذه غادي ندير لها الا خديت هاد لورينطاسيون انا غادي ندير غاما موا دو. دونك هادي ا بريم عندي هي زيرو زيرو. دونك هادي اللي عندي هنايا هاد البوان اللي عندي هنا مثلا بوان سميها ا، عندها ولا بي سميها بي، عندها بي بريم. دونك عندك واحد واحد غير في واحد واحد صافي. ونجي نعوض كلشي. دونك نعوض كلشي، ولكن قبل تنجي للانتيغرال غادي ندير واحد الموا، حيت راني مشيت في لورينطاسيون الاكس. دونك غاما دو تي تساوي نو ايتيكال دونك ا قلنا زيرو، البي هي واحد، دونك هنا تكون عندي تي، حتى هنايا تكون عندي تي. دونك البارامتريزاسيون هي تي تي. دونك غاما بريم دو تي هي واحد واحد صافي. صافي. دونك نجي نكالكولي لانتيغرال ديالي. دونك لانتيغرال على الكونتور الاول اللي هو غاما بلس 1، دونك اف دو غاما دو تي فوا. دونك هذه مثلا غادي نسميها غاما ا باش ما نخلطش ندير كل كورب ديالو. هنا غاما دو غاما دو دونك هنا غاما ا فوا غاما بريم 1 دو تي تي بلس l'intégral la courbe الثاني gamma plus 2 f 2 gamma 2 t gamma prime 2 t dt. ونمشي نحسب البارامتريزاسيون. دونك هذه هي اي. دونك نمشي نحسب هنايا نعوض كل حاجه. دونك حدا راسي فاش نعوض وبيناتهم هذا لو برودوي سكالير. دونك هذا ماشي الضرب العادي، ماشي غنمشي نشر ولا نطلق هنا نشر، نو انا لو برودوي سكال هذا تان فيكتور، هادشي هنايا راه عندي تان فيكتور. دونك اف دو غاما 1 دو تي قلنا يعني غادي نشد الاكس والايغر نعوضهم في اف، يعني هذا هو اف دلاله غاما دو تي، يعني معناتها بلي غادي نشد الغاما نشد الاكس والايغر ديال غاما ونعوضهم في الاف. دونك الاكس ديال الغاما 1 هي تي والايغر هي تي او كاري. دونك نشدهم نحط هنا. دونك نحط لي بورن ديالي هنايا من 0 ل 1، حتى هنا راه تي توجور من 0 ل 1 ديال سيغمون توجور كتكون من 0 ل 1. دونك هنايا 0 1
قلنا اف دو كاما يعني غادي نشد الاكس، الاكس هي تي والاخر هو لو شون. دونك عندك هي تي ايكغيك، قلنا هي تي او كاري، ايكغيك هي تي او كاري، نشدها ونعوضها هنايا. والاخر هي تي، هي تي وهذه تي او كاري، دونك غتكون تي بلس تي على بويسونس 3. دونك غتكون عندك تي بلس تي او كاري بلس تي على بويسونس 3 برودوي سكالير ديال غاما بريم 1 دو تي اللي هي 1 دو تي دي تي بلس l'intégrale entre 0 et 1. دونك عندك هنايا f de gamma 2. دونك gamma 2 هي تي تي، نشد هنايا نعوض الاكس بالتي والايكغيك بالتي، دونك غتولي هنايا تي بلس تي او كاري. باردون نسيت هنا ما درتش واحد الزيرو هنايا، فاش الاخر ندير فاصله وندير زيرو هنايا نسيتها. دونك هنايا دونك غادي تكون عاوتاني هنايا نشد تي، دونك قلنا غتولي تي بلس تي او كاري، تي بلس تي او كاري زيرو برودوي سكالير ديال غاما بريم دو تي اللي هي واحد دي تي. دونك نكالكولي هنايا صافي. دابا غادي نشرح ندير لو برودوي سكالير ديال هادشي. دونك من 0 ل 1 تولي هادي تي فوا تي او كاري، تي او كاري بلس تي على بويسونس 3 فوا 1، يعني غتكون تي au carré plus t à la puissance 3 0 fois 2t صافي. دونك تمشي 0 تبقى لينا dt plus l'intégrale من 0 ل 1. دونك لا ميم شوز هنا t plus t au carré نضربها في 1 هذه 0، دونك t plus t au carré dt. دونك نبقى ندير الاصليه هنايا. شوف نقدر نجمع هاد t au carré زائد t au carré، نقدر نجمعهم كتولي جوج t au carré l'intégrale من 0 ل 1 جوج t au carré زائد t à la puissance 3 زائد t ماشي dt. وندير الأصلية. دونك هنايا عندك جوج، هادي تكون t à la puissance 3 sur 3 entre 0 et 1 plus t à la puissance الأصلية ديال t à la puissance 3 c'est t à la puissance 4 sur 4 entre 0 et 1 plus t الأصلية ديال t هي t au carré sur 2 entre 0 et 1. les bornes ديالي هما 0 و 1. دونك نعوض هنايا كل حاجه. دونك اي اتيكال جوج سور 3، نعوض بزاف تاع 0 نعوض لواحد واحد على 3، دونك واحد على 3 فوا 2 صافي 2 سور 3 بلس 1 سور 4 بلس 1 سور 2 واحد المقام هنايا. دونك انا غنمشي نحسبها ديريكت بكالكولاتريس. دونك غادي تكون عندي 2 سور 3. المهم بغيتو تحسبوها باليد حسبوها باليد، باش ما بغيتو راه سهله. دونك 1 على 4 زائد باردون نسيت واحد نسيت الموا اللي قلت لكم انني نقلب هنايا، نسيت الموا. دونك هنايا فاش غادي الاخر غتولي هنايا غاما موا دو، فاش غادي نقلبوا لوريونطاسيون هنا غتولي موا. دونك نورمالمون نديرو غاما بلس 1 بلس غاما بلس 2، ولكن انا مشيت لوريونطاسيون اللي مشيت بيه مشيت من 0 ل 1، يعني مشيت لوريونطاسيون نيجاتيف. دونك مادام مشيت لوريونطاسيون نيجاتيف ندير هنايا الموا نقلبها غاما موا ندير هنايا الموا. دونك يعني مهم تكون عندي غير واحد الموا زايده هنايا، هو الفرق. دونك هنايا غتكون موا. دونك هذه غادي تختزل، هذه تي او كاري مع تي او كاري غادي تختزل، دونك هادشي غلط هنايا صافي. دونك غادي تولي لي اي كتساوي دونك يساوي هنايا ولا نكمل هنا. دونك اي كتساوي، دونك هذه غتختزل لي مع هذه تاع ديال الموا عندي هنا. دونك غتولي لانتيغرال من 0 ل 1 ديال تي على بويسونس 3 دي تي بلس l'intégrale من 0 ل 1 هنا ديال تي
دي تي المهم راه دايرها ساهلة. دونك هاني عاوتاني نسيت المو. دونك المو دونك est égal. دونك هنايا تا لا بويسونس 3 سي تي أوس 4 sur 4 entre 0 et 1 moins t au carré sur 2 entre 0 et 1. Donc نعوض هنايا. Donc i est égal 1 sur 4 moins 1 sur 2 est égal. دونك نوحد المقام هنايا غادي تولي هنا نضرب في الجوج. دونك غتولي لي هنا 1 moins 2 sur 4. دونك اللي هي moins 1 sur 4. دونك نقول له i est égal moins 1 sur 4. شوفوا واش الريزلت نفسها اللي خرجت لهم هنايا. نفس الريزلت. دونك هما راهم حسبوا بالميثود الاخرى، يعني نجيو نحسبوا بهادي سي لا ميم شوز باغ بارامتر ولا سيركولاسيون. لانتيغرال سامبل فاش تكالكولي بلانتيغرال سامبل بهادي ولا هادي سي لا ميم شوز بجوجهم انتيغرال كيرفيين. دونك هادي كنقولوا اوتر ميثود، يعني كتمشي بلا ما دير يعني هنا غير شنو هي كتشد الاكس و واي حتى كتعوضهم. هنا كدير اف بدلاله غاما دو تي كتبقى تعوض تما الاكس و واي في الاف. بحال هنا كيديروا بحال ديريكت شونجمون دو كنشونجيو لي فاريابل ديالي هنايا ونعوضهم بالبارامتريزاسيون صافي. صافي دونك خرجت مو ان سوكا. دابا غادي قال لي السؤال التالي قال لي حسبها باغ فورمول دو غيريما. دونك فورمول دو غيريما راه ساهله باغ فورمول on retrouve ce résultat par formule de Guerrero-Riemann. Question question B. Oui, juge. Question juge B. Donc on retrouve ce résultat. De Guerrero-Riemann. Donc واش هي فورمول دو Guerrero-Riemann. دونك اي ما قبل ما يعني هذيك اللي سماها اي قال لي غوتروفي لا فالو دو با فورمول دو غيرين. قبل ما نسميها اي خصني نكالكولي عادي باش نكالكولي لانتيغرال دوبل. هذاك الاخر سميتو لكم انا سميتو سي. يعني خصني نحضر راسي شنو سميت من انتيغري هنايا ضروري خصني لا سيرفاس ديال هذا سميتو سي ماشي لا سيرفاس ديال هذا سميتو سي. دونك نانتيغري على السيرفاس انتيغرال دوبل. دونك ندير انتيغري على السيرفاس ندير سي. كنت انتيغرال سام انتيغري على لا كورب اللي عندي. Donc terrain Q sur terrain X moins terrain P sur terrain Y dx dy. Donc est égal, c'est l'intégrale هنايا جد Q عندنا شنو هي Q هي 0 و P هي X Y plus X Y. دونك نعوض كل وحده ونديريفي. دونك est égal donc l'intégrale double elle est C. donc terrain Q sur terrain X donc قلنا 0 هذه غتبقى هنا ناقص. دونك لا ديريفي ديال Y plus donc dérivé Y plus XY je dis X dy est égal. دونك عندك هنايا ديريفي اي بارابور اي تعطيني واحد. ديريفي هنا اي بارابور اي تعطيني واحد تبقى لي اكس. دونك تبقى لي موا على برا ديال 1 بلس اكس. صح راسي في لا ديريفي هنا دي اكس دي ايكغيك. دونك ايت ايكال دونك خرج ديك الموا ولا نخليها هكا. دونك نبدا نانتيغري. دونك خصني نعرف لي بورن ديالي. كيف قلت لكم كناخذ وحده اليمونتير بارابور. حنا ما عنديش واحد ديسك ولا اليبس باش انا ندير شارجمون دو فاريابل اون كوردوني بولير ولا شي لقطه بحال هكا. ما عنديش هادشي. دونك عندي ان كورب كيلكونك هكا يعني غير الاكس ولا يكراك. هنايا كيف قلت لكم غادي نعتبر باللي ان عندي لا كورب اليمونتير بارابور اي كريك. يعني اليمونتير بارابور اي كريك. دونك يعني لي بورن ديال الاكس غيكونوا بين دي فاريابل اونتر des constantes entre 0 et 1 4 varies entre 0 et 1
اي اونتر دو فونكسيون اللي هما اكس او كاري اي اكس. مي خصني توجور نعرف شكون اللي سبق، واش الاكس او كاري ولا الاكس. دونك اللي تحتانيه اللي تحتها دونك هي اكس او كاري عاد الاكس صافي. دونك ديما نشوف لا كورب التحتاني عاد الفوقاني صافي. دونك عندي لي بورن ديالي كيما قلت لكم لي بورن ديال اكس من 0 ل 1 وكان انتيغري فوسطو لي بورن ديال هاد الاخر. دونك سي اكس او كاري اكس واحد زائد اكس لداخل هنايا كيف قلنا لي بورن ديال ايكغيك هادو. دونك ديت ايكغيك كلشي ديت اكس وندير الاصليه ديالها شنو نكالكولي هنا. دونك موا انتيغرال من 0 ل 1 الاصليه ديال هادي هي دونك اكس بلس اكس او كاري على جوج اونتر اكس او كاري اي اكس ديت اكس. ونعوض كل حاجه هنا ايتيكال موا الانتيغرال من 0 ل 1. دونك نعوض بالاكس هنا باردون درت الاصليه بارابور ايكغيك. دونك ماشي هذه الاصليه كندير الاصليه صاحبي كندير الاصليه بارابور اكس دونك سي بارابور ايكغيك. دونك بارابور ايكغيك الاصليه ديال واحد هي ايكغيك وبالنسبه هنايا الاكس راه كونستانت بالنسبه للايكغيك. دونك بحال شي كونستانت نخرجها وغادي ندير الاصليه ديال الايكغيك. دونك يعني الاصليه مثلا ديال جوج هي جوج ايكغيك لا ميم شوز عندك هي اكس فوا ايكغيك صافي. ونعوض هنايا في الايكغيك نعوض هنايا تكون اكس بلس اكس فوا اكس هي اكس او كاري ناقص. دونك هنا ندير واحد الاقواس كبيره ناقص هادي. دونك هنايا اكس او كاري هنايا نعوض الاكس او كاري هنا. دونك اكس او كاري فوا اكس هي اكس على بويسونس 3. دونك اكس على بويسونس 3 هنا ديت اكس ايتيكال لانتيغرال من 0 ل 1. دونك هنايا اكس او كاري غتختزل مع هاد الاكس او كاري حتى تدخل الموا هنايا غتولي ناقص القاله برا. دونك هنايا اكس موان اكس على بويسونس 3 ديت اكس ايتيكال. دونك ندير الاصليه. دونك الاصليه ديال اكس هي اكس او كاري على جوج اونتر 0 و 1. الاصليه ديال اكس على بويسونس 3 دونك هي اكس اس 4 سور 4 هادي 4 اونتر 0 و 1. دونك هنا ان دومي دونك موا على برا هنايا ان دومي موا ان سور 4 صافي. دونك نجمع هادي دونك كتعطيني موا على برا تبقى. دونك عندك هنايا نضرب في جوج تولي جوج موان زان على 4. دونك هي كلشي موان ان على 4. دونك تقول له عاوتاني اي باغ فورمول دو غريمان عطاتني نفس الريزولطا اي كتساوي موان ان سور 4 هادي هي. دونك نفس الريزولطا ما نخرجش لي نفس الريزولطا نعرف راسي بلي راني صحيح على الاغلب يعني ما يكونش عندي شي غلط. وتوجور نحضر راسي في ديك كيف قلت لكم هذيك الاخر الموان اللي غادي نديرها هنايا. الا المهم نقدر ما نديرهاش ولكن خصني ناخذ غادي نبدل البارامتريزاسيون. الا خديت من لهنا غادي تبدل البارامتر. ناخذ هذه ا بريم وهذه بي بريم يعني خصني نعرف لي بوين اللي ناخذهم. الا خديت من توجور ناخذ البوين اللي قبل عاد اللي مور. هذه ا بريم هذه بي بريم. وهنا عاوتاني الا خديت هذا البوين هذه الاولى الا خديت هذا البوين الاولى يعني بي بريم بريم. دونك من الاحسن تبع لورينتاسيون احسن بحال ليكزارسيس اللي قبل تبعت لورينتاسيون خديت هذه ما درتش الموا. دونك غير دي فوا حيت الاستاذ كيدير المو باش نشرح لكم كيفاش كيدير ديك المو. دونك هنا كياخذ هذا البوين قبل عاد كيدير هذه يعني في البارامتريزاسيون. وملي كيجي لاكور كيقول لك انا خديت في البارامتريزاسيون هذا لو سونس. دونك غادي ناخذ حتى في الاخر غادي نقلب حتى في الانجين انتيغري نقلب ناخذ هذا لو سونس. دونك داكشي علاش درت الموا. دونك هنا صافي بالنسبه لهاد ليكزومبل. نظن ان ما غاديش يكفيني الوقت باش انني نزيد ان اوتر اكزومبل ولا شي لقطه هكا. دونك حتى لا سيونس بروشين ان شاء الله.
غير بالنسبه لواحد الحاجه بغيتو لا سيونس بروشين نزيد ان نوتر اكزومبل فوق ريمان، ولا ندخل لا فورميل دو لا ديفيرجونس او لا فورميل دو ستروغاتسكي. يعني خصنا نديرو واحد شويه الكور ديال البارامتريزاسيون دو سيرفاس، يعني نعرفوا البارامتريزاسيون ديال سيرفاس، نعرفوا لانتيغرال دو سيرفاس، عاد ندخلوا الفورميل ديال جرين اوستروغراتسكي كتسمى جرين اوستروغراتسكي، او لا فورميل دو لا ديفيرجونس. موراها تبقى لنا فورميل وحده اللي هي فورميل دو ستوك، ولا تيوريم دو ستوك اللي غادي نسميوها اللي هي فورميل دو روتاسيونيل. يعني عندهم هادو خصنا نعرفوا بلي عندهم جوج سميات، يعني ما تخلطوش بين صحابكم اربعه لي فورم، نو هي دو فورميل. يعني اللي الاخر كتسمى ديال ديفيرجونس ولا اوستروغراتسكي، هي نفس الفورميل جرين اوستروغراتسكي، او لا نقول لها ديفيرجونس الاخرى كنقول لها الروتاسيونيل او لا ستوك، وحده فيهم. يعني نقدر نقول لها فورميل دو روتاسيون او لا تيوريم دو ستوك. وكاين واحد الفورميل اللي هي ديفيرجونس دون لو بلون، حيت هذيك دون ليسباس اللي كنخدموا بها دون لو بلون. كاين واحده اخرى دون لو بلون مي ما كيحطاش بزاف الاستاذ، حتى في ان سول اكزام جو سي با التالي الا بقى شي وقت نزيدوها حتى هي، راه بيان سور نزيدوها. نشوفوا شي وقت ناخذ غير داك ليكزامبل اللي حطو الاستاذ في ليكزام. نتمنى التوفيق ان شاء الله لكم، ان شاء الله نحاول غدا ولا لا سيونس بروش غادي نحط يعني دو فيديو في نفس يعني واحد مورا واحد ان شاء الله. يعني كيف نقولوا ما حطيتش البارح، البارح حيت ما صورتش، ماشي ما حطيتش ما صورتش، دونك يعني باش نحط اليوم، دونك يعني غادي بحرا نحط بحرا صورت اليوم ونحط اليوم باش ان شاء الله نحاول افونسيو قبل ليكزام نكملوا على الاقل اناليز فيكتوريال. جو سي با واش كاين اللي كيطلبوني على الكترومغنيتيزم، جو سي با واش غادي يكفيني وقت باش انا ندير شويه الكترومغنيتيزم، حيت فريمون الوقت تشارجا. يعني كل شيء تلاقى لا القرايه لا القرايه لا الشين، المهم كل شيء تلاقى. ونتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، نتمنى ما تنساوش تشاركوا وضغطوا على لايك. وان شاء الله راه غادي نستمر في السيمستر الجاي، ان شاء الله غادي نستمر يعني في الاس 2 الاس 4 الاس 6 ان شاء الله غادي نستمر. يعني ضروري ان شاء الله غادي يكون دي فيديو و دي فيديو في الاس 2 والاس 4 والاس 6 ان شاء الله. نحاولوا نبداو بكري باش ما نلقاش هاد الضغط، يعني نبداو بكري باش ما نلقاش هاد الضغط. صافي نتمنى التحفيز ديالكم ان شاء الله بالاشتراك. بالتوفيق ان شاء الله. وما تنساش بارطاجي باش تعمل الفائده لكل شيء ان شاء الله.